خويا القناوي هذا، اسمح لي يا قناوي خويا، مسحها خليني فيا. عصر صرف، خليني اصرف فيها عادي يا اخي الياس. كي داير اخويا السيمو قناوي، اش اخبارك؟ والله لا باس، الحمد لله. الله الله يبارك. يحفظك، واه خويا توحشناك. الله يلا اكثر حق. راك عزيز اخويا السيمو، راك عزيز اخويا، والله العظيم راه الله حنا يحفظك غاليين. ويبارك خويا الياس. السلوك السلوك، ايوا كاين شي جديد اخويا؟ كاين شي festival ان شاء الله؟ طلع شي festival؟ كاين واحد سميتو جاي العود. عندك ما يخليك، شوف اللي طلع. طلعت واحد القميص، كنت طالع سارج. كنشوف. ويحصلوني حصلوني. ولكن فاش كان غادي بك البوليس كنتي خايف، قلتي صافي مشيت. حصلوا عباد الله، العافيه ديال الضوء تشردوا. لا، حسيت بك، انا شفت التصويره ديال البوليسي غادي يشدك، غادي يديخ، قلتي الحبسه، ولكن الله كبير، كاين والو. عباد الله يعرضوا عليا تشردوا. الناس كتحبك اخويا السيمو، والناس كتحبك السيمو، ما كاينش اللي يدوخ، عندك public ديالك، عندك جمهور ديالك، ما كاينش اللي يدوخ. تصور انت اخويا السيمو طلع للسلا، يلا بيني وبينك، طلع في موازين السلا، يلا بيني وبينك. دابا درت غارة، ضربت عليه الحبس. انت ما كاين والو، شوف المغفور. اخي كنت غادي نسيتي. غادي نحبسوا الهضرة هنا، غنحبسوا الهضرة هنا ونهضروا في واحد الكلمه. المغفور له الحسن الثاني قال واحد الكلمه، الله يرحمه عليها، قال: فان الوطن غفور رحيم. نسى، عيش حياتك، انت فنان، الناس كتبغيك، عيش هاد الحاجة اللي عندك، راه كاع ما عند الناس بزاف، اذا استغلها. والانسان راك عارف اخويا القناوي، الانسان يحاول يعيش في الحياة بحال السبع، يرتاح وياكل مزيان، وفاش تجي الفرصة يشدها. انت فنان، عندك جمهور، ما كاينش اللي غينكر اخي السيمو. لا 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 اخويا الياس، لا لا. وقول لي الجديد. الشريط واحد الالبوم ان شاء الله. سجلتي شي حاجة مع جواد مسكين؟ السوق لا سجلش معاك، عاد جواد كي داير. ودي الله يهديه والله يطلق سراحو، راه ما كاين والو، راه غير ارتاح، راه الشيحات كي الكلب. والله حتى قلت لي ملي كان معايا. راه باش نكونوا منطقيين، دابا انا قبل ما يلوح داك ال track دوا معايا، قال لي الياس حتى ال track، قلت لي ما تلوحوش، قال لي شحال في ديال الحبس، معنا شوية حافظ القوانين، قلت لي شوف التشهير فيه 3 شهور حتى 6 شهور، قلت لي ما تلوحوش، قلت لي هو يلوح، هو ولا غادي معاه. دابا نتمناو الاستئناف يكون خير. ولكن هذا العام هو محتاج لي اخي ايوب. خاصو يرتاح، خاصو يرتاح. انا شوف، انا بيني وبينك خاصو يرتاح، حيت انا زرت داك المكان وخاصو يرتاح، ما في سالينا. انت راك عارف شنو كاين، والله حتى الشيء اللي قلت لي انا اخي الياس بالله. خاصو يرتاح. عرفتي علاش اخي السيمو؟ حيت الشدة الاولى ما كتعيقش، كتعيق حتى الثانية والثالثة والرابعة، كتعرف التكرفيس وكتعرف اش كاين بينك وبين راسك. لازم يكون ابار داكشي على حسب البلية والعيبات. البلية، شوف انا كاتب واحد الكتاب على واحد شي مخدر، تنلوح واحد الكتاب. البلية 90 يوم الذات ديالك والدم ديالك كيصفى، ما كاين والو، كترجع للنعاس ديالك عادي. وكنت كنشوف الناس كيدخلوا و90 يوم كيصفى الدم. من حدك السيفين اخي الياس ما تبقاش عليه، اما سدو عليك تعيشها بزاز منك، هادشي مش مزيان عليك. ودي الله يطلق سراحه والله يدير لي شي تاويل. جواد فنان، ما بغيناش ليه والله، حتى حنا كنضحكوا الناس سيمو، تا السيد مشدود عليه دابا كيكمي في كارو كامل، حنا كنضحكوا هنا. الله يطلق الصراحة اخويا السيمو، كيقلب عليها ماشي. قلب عليها والو، انت قلت لي خلاص. لا غلط، لا غلط غلط غلط، بيني وبينك غلط. هو راه عارف هادشي وهو فنان، هو كان خصو يعبر على هادشي بطريقة اخرى باش نكونوا واضحين، ما كاين والو. وزائد بان انا جاتني اخبار بان الخصم مشى عند مرتو وقال لها التنازل، ومرتو دار التنازل، ورغم ذلك عطاو عام. هاد الهضرة ما خصهاش تقال ياك السي. لا ما خصهاش تقال، يعني كاين لعيبات à part غنا. هاد الغنا ما كديرش على الحبس اخي الياس، داكشي طرا اللي مع الشعب راه راك عارف. كاني ويست راه كان كيعايروهم الروابا ديال فرنسا، كيبقاو هما، حنا راه كنحترموا اخويا الاسس. الخلاصة اخويا الياس، شوف انا عارف حق البلية، هو عارف احسن لي هذا العام هذا، هو اللي عارف هذا العام ماشي. اخويا السيمو، وحنا كلنا كانسان في الدنيا، عيش ما شئت فانك ميت. الدنيا راه والو، الدنيا راه هي نكونوا مع والدينا ولا ماش والدينا، نبقاو ندعيو لهم بالرحمة ونصيفطوا لهم الرحمة عند الله عز وجل. الدنيا ايه كم قد وسع عليه، الدنيا والو، راه صحاب وادي وراه ما كاين والو، غير رخيوه علينا. احسن مقولة عندك اللي تفوت على بنادم هي دايزه. دايزه، ما كاين والو، الوقت وقت صاحبي. خير دليل راه قالها ميسي. ولكن دايزه. ميسي راه يومين مات لي باه، الله يرحم بوت ميسي، مات لي باه وهو يرجع يلعب يومين. شنو عطى للشباب؟ درس بان كمل حياتك. كره ما يمكنش ميسي واقع قوة اللاعب. هي غادا. قول لي اخويا سيمو، كاين شي festival؟ المهم اخويا طمنا، كاين شي festival؟ راه عاد هضر معاك، قلت لك انا بغا يطلع لي صدق هو براسو، حيدو من اللعيبة اساسا. درت واحد النهار كنا لاعبين كره، جبت واحد الدري اخر، ما وليت لاعب لا انا لا هو، خرجونا بجوج، حتى هو ما طلعش. هذه راه كره، هذا راه ال festival ديالو. ولا حتى هو ما طالعش. هي المديرة. ولكن شوف الامور تمام. عاد نكون هو شحال المعزله كنعيشو. عرفتو اصاحبي، خطير هذاك الدري، عرفتي ولد ميكري. تعجبني ولد من، كنت نخرج عليه، تعجبني ولد من. خرج عليه كان يطلع ولا لا ولا انت واعر هذا. انا راه عاد هو راه داكشي اللي كانوا في السفارة الجايين مسحوب منه تا هما. وهي راه تا هو كيدير المشاكل اخويا السيمو، انت اش كتقول في هذا الشيء؟ ما كاين والو اصلا. انا ورقت ليه كلشي، قلت ليه راه هو حسين داكشي. هذاك الشيء هذا يست راه شوف سبوك موك شحال كان كيطلع فيستيفالات وكذا، راه واش كيقولوا لي؟ سميتو الياس. سبوك موك راه بزاف الناس كانوا كيطلعوا الناس، امينيم راه عادي، كي امينيم في خبرك راه كان غيدخل الحبس واحد المرة. ما كاين والو، هذا الشيء وارد في الحياة، ولكن حنا بغينا السيمو القناوي ان شاء الله نشوفه في festival. ان شاء الله صحاح، ما تحسبهاش غلط. كيبغيوه سنوب دوغ. oui والله انا باش نكون واضح، انا اختي انا يكفيني مخو دابا بيني وبينك سيمو كيبغيو الناس. oui حبيبي. سنوب دوغ. دابا انا خطيني فين سميتو، انا كنشوف مخو، انا سميتو المهم نعرفو. دابا انت نقدر نقول لك صويره، ولكن كنعرفك كنعرف visage ك، هذاك الشيء اللي كيهمني، واش فهمتي؟ واخا ملي كنت في الحبس كان مرضني واحد ولد جديد موظف fan ديالك، كيبقى شي يعاود يعلك. كاين والو، كاين الخير. ما كاين حتى حاجة اخويا. شوف واحد الكلمة جبتها دابا في اطار هذوك الناس، خاصهم ان شاء الله يزيدوهم في ال salaire، تا هما مساكر خدامين وتا هما مكرفسين وتا هما والله العظيم والله يعمرها دار. تيكونوا شي جوج ولا ثلاثة خايبين، هذه ضروري في المؤسسة، ولكن ما تعممش، راه اكثرية والديمقراطية عددية، انا اكثرية الله يعمرها دار صراحة. شوف كاع اللي مضوب الصمته خصو ال salaire اخي وحق الله. c'est ça oui. من البوليس، من l'armée، من اللعيبات، عسكر، الشرطة، الفرقة الوطنية والعساكريه ديالنا ما شاء الله. الناس راه خدامه اخي سيمو، الناس اللي كيصاحبوها هنا لاعبين، الناس اخرى راه خدامه ما مسوقاش في الدنيا اخرى، وناس الله يحفظهم لينا والله ينصرهم، راه حامينا. شو دابا ليبيا هذا 8 سوايع في الشمس، هذه هي المشكلة. بصح كان كيسكرفصوا، ولكن الشرفة هذوك الشرفة شي gendarme شرفه وخيرهم سابق اخويا، وحنا راه معاهم. قالوا oui c'est ça اخي سيمو. شوف والله العظيم لا كاين شي حاجة زوينة في جديدة، غتكون شي حاجة في لا شوف يا ربي تسهل. زاد message في الخاص. والله العظيم اخي سيمو لا تكون شي حاجة واعرة هنا في واحد المسرح محمد هنا في واحد المسرح ديال العفيف. اخرج. لا انا شوية مكوفري ما تخافش، انا حتى انا مكوفري ما تخافش سيمو، مكوفري سير الله يسخر لك. غنصيفط لك ال invitation. الله يسهل عليك. الله يحفظك السيمو الله يعمر هذا. شوف هي واحد الدنيا اخرى، شوف واحد اليماني لا مشاكل طاري، انت كتحب راسك مرتاح، طا واحد اخر في الدنيا اخرى. حتى يلا فير طالع مني مري. اخويا كي داير اخويا؟ شوف دابا خويا الياس هبط، انا نصيفط لك سبع. هبط انا نهبط live ونصيفط لك سبع. هبط يا سير. يلا سير القحطاني. كاين مشاكل نطلع لكم هذا الساعة نسولو كي غدا الاجواء. حكامك. السلام عليكم صديقي، كيف الحال؟ الله ينورك. يا مرحبا بناس، يا مرحبا بناس المملكة السعودية العربية، والله اخواتنا. الله يسعدك ويحفظك، قل امين. امين يا رب، امين يا رب، امين يا رب. اخبارك علومه؟ ليش طلعت انت واحنا ذكور؟ وانت لا، لا. انت اللي طلعتني. انا مو طلعت. ليش تكذب يا الياس؟ لا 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 شيف. لا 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 لا، والله الاخ نايف هزازي واحد الشخص. الياس، اخبارك ليش علومك؟ تنحاش؟ كاش من علومك؟ وكانوا عندي علوم غتشوفني هنا.